ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ اخباركم ايه كده؟ حبيت اسجل لكم الصبح بدري قوي قوي. انا بصحى 6 او 6 الا شويه، في صيف او مش في صيف، اجازه او مش اجازه، فانا بصحى في التوقيت ده يعني. اتعودت. آه قلت اصور من البلكونه، هدوء شويه وتشوفوا المنظر، واحنا الصبح بدري كده وبدايات الشبوره. هقعد افطر في البلكونه ونتكلم مع بعض كلمتين. افطر ايه بقى؟ جايبه كحكايه بعجوه وكوبايه شاي، وهاكل شوية فول معاهم. عارفين الفول بتاع اللب والفول ده؟ أنا بحبه مع الشاي جدا. هنتكلم النهاردة عن موضوع جه في بالي كده وأنا أول ما صحيت، قلت نتكلم عنه. اتكلمنا كتير عن التحويش والتوفير والاستثمار والادخار والكلام ده كله. في حاجة، في ناس ما هياش لاقية أصلا أي طاقة نور. يعني إيه؟ يعني في ناس مش لاقية نفسها، بيشتغلوا أي شغل كده والسلام عشان يجيبوا دخلهم اليومي، ما بيشتغلوش حاجة بيحبوها، المهم إنهم يقبضوا مرتب عشان يصرفوا على نفسهم أو يشوفوا مسؤولياتهم تجاه بيتهم وأولادهم والزوجة، أو لو الزوجة اللي بتشتغل مسؤوليتها تجاه بيتها وأولادها والزوج وهكذا. لقيت إن في بعض النماذج لقيت نفسها وعملت حاجة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني هنتكلم النهاردة عن إن الحياة فرص، والشاطر مش اللي يلاقي فرصته ويتمسك بيها، لأ، الشاطر هو اللي يخلق لنفسه فرصة. يعني الدنيا مقفولة قدامه، ما وراهوش أي طاقة نور أو ما قداموش أي طاقة نور، هو اللي يخلق الفرصة ويعمل حاجة. جايبالكوا شوية أمثلة واقعية من الحياة اللي احنا فيها، يعني مش كلام كتب ولا كلام تهجيص ولا نقول لأ ده الناس دي مجرد كلام اتكتب في كتب أو في روايات، لأ، دي حقايق وواقع، يعني نقدر نبقى زيهم. اتفرجت على صاحبة قناة امبارح، يمكن ده اللي شجعنا من الفيديو ده. اتفرجت على صاحبة قناة امبارح، رائعة صراحة، هي إنسانة رائعة. لو عاوزين أكتب لكم اسمها في صندوق الوصف أكتبه تتابعوها يعني. هي كاتبة وناشرة، بس من 20 سنة ما كانتش لا كاتبة ولا ناشرة، وكانت مش لاقية نفسها، مش لاقية طاقة النور اللي تروح ناحيتها أو تشتغل على أساسها. بالصدفة كانت ماشية عند سور الأزبكية ده في القاهرة، لقيت حد بيبيع كتب على الرصيف، فلقيت كتاب عجبها عنوانه فاشتريته. الكتاب كان عنوانه تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، فاشترت الكتاب. الكتاب كان ب5 جنيه. تخيلوا، واحدة ست في الواقع بقت حاجة وعملت لنفسها أرضية كبيرة قوي قوي في شغلها ب5 جنيه. جابت الكتاب وقرته. المهم كانت بتروح تقعد في مقهى أو في كافيتيريا كان بيقعد فيها أجانب، وكانت الكافيتيريا دي بتنزل مجلة باللغة الإنجليزية عشان الأجانب يقروها. فهي قرأت في المجلة إعلان عاوزين حد يعلم حد أجنبي العربي. هي قرأت الكلام ده قبل ما تشتري الكتاب، قرأت إعلان إن في حد عايز حد بيفهم عربي حلو أو بيتكلم عربي يعلم حد أجنبي العربي، إزاي يتكلم عربي أو ينطق العربي. فبالصدفة البحتة بعدها بكام يوم كانت ماشية في سوق الأسبكية وشافت الكتاب ده فاشتريته ب5 جنيه. قرأت الكتاب، قررت إنها تشتغل في الموضوع ده. قامت منزلة إعلان في نفس الجريدة بالإنجليزي عشان الأجانب يقروه، إنها تستطيع إنها تعلم الآخرين اللغة العربية، وحددت لنفسها الساعة ب40 جنيه. الكلام ده من 20 سنة. ادت دروس كتير وحصص كتير لأجانب، بدأت تطور من نفسها وبدأت تعمل كورسات أونلاين
هي أصلا بتحب الكتابة، يعني كانت عندها هواية الكتابة، بتكتب كتير. بدأت تتعرف واحدة واحدة، بدأت تعمل كتابات لنفسها وتنشرها. كاتبة وروائية ومترجمة، وادت كورسات تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. عملت اسم، هي عملت اسم من ولا حاجة. عملته بكام؟ ب5 جنيه. خلاصة القصة دي، اللي عايز يلاقي نفسه بيلاقيها، اللي عايز يعمل حاجة بيعمل. تاني مثال أو تاني نموذج حقيقي وواقعي. اتكلمنا عن كتاب الأب الغني والأب الفقير، وقلنا إن كان في طفل باباه موظف فقير محلتوش غير مرتبه. أبو صاحبه كان غني جدا جدا جدا. هو راح لأبو صاحبه عشان يعلمه إزاي يبقى غني. هو مش عايز يبقى زي باباه فقير وموظف يدوب المرتب، فقال لازم يبقى غني. راح لأبو صاحبه يعلمه. فأبو صاحبه شغله عنده في المصنع بتاعه كل يوم سبت بأجر بسيط جدا جدا جدا. كان بياخد الأجر بتاعه ده يروح يشتري بيه قصص يقرأها، لأن هو كان من هوايته القراية، فكان بيشتري قصص يقرأها. بعد فترة لقى إن المصنع ده جاله شاحنة. المصنع بيستلم، هو زي استيراد وتصدير كده، تمام. بيستلم كتب أو كراتين فيها كتب وقصص. فجالهم شاحنة نزلت البضاعة كتب وقصص، كراتين فيها كتب وقصص. مع كل شاحنة بيدوهم كرتونة مجانا. شرطهم الوحيد إن الكرتونة دي ما تتباعش، يستفادوا بيها بأي طريقة، يستفادوا بيها زي ما هم عاوزين، بس الكرتونة دي ما تتباعش. فهو سأل الست اللي ماسكة المصنع أو السكرتيرة اللي في المصنع مصيرها ايه الكرتونة دي، لأن هو سمع الحوار وهما بيقولوا لها الشرط دي الهدية، الكرتونة الهدية هو شرطنا إنها ما تتباعش. فسألها مصيرها ايه، قالت له كل شاحنة بيجيبوا لنا كرتونة هدية، احنا بنعينها في المخازن، ما شرطهم انها ما تتباعش، هنعمل فيها ايه، فبنعينها في المخازن. فهو استأذن الراجل الغني أبو صاحبه، قال له إن هو عاوز ياخد الكراتين دي، فوافق. قال له بس بشرط ما تبيعهاش، لأن ده شرط الشركة الأصلية يعني. أخد الكراتين وطلع القصص اللي كان بيشتريها بفلوسه من الأجرة بتاعته بتاعت كل يوم سبت، وعمل زي أوضة كده في البيت، عملها مكتبة صغيرة الأطفال تروح تقرأ الساعة بفلوس. عمل شغل، هو طفل عمل شغل دماغه جابته ان هو يستثمر بحاجة مصرفش عليها فلوس، ما ضحكش على حد، حاجة هو مستأذن فيها، ما خانش حد بان هو باع الكتب، لا هو استثمر القصص اللي كانت عنده مع الكتب المجانية وعمل منها فلوس، مع انه طفل. شايفين الدماغ بتفكر ازاي؟ اشرب شوية شاي بقى. تالت مثال، معلش انا قلت مثال شبه المثال ده او من نفس المسلسل يعني عشان انا بحب المسلسل ده، اللي هو لن اعيش في جلباب ابي عبد الغفور البرعي. اول ما راح اشتغل في الوكالة كان بيروق المحل بتاع سردينة ده. على فكرة دي قصة واقعية هم عاملينها تمثيلية. فرمى حاجات ملهاش لازمة، هو شايف ان في حاجات ملهاش لازمة، مسامير، حتة حديدة مدنية، حاجات من النوع ده. عرف بعد كده ان الحاجات دي لها لازمة ولها سعر. بدأ طول ما هو ماشي في الشارع في أي حتة يلاقي مسمار ياخده يعينه، يلاقي حتة حديدة ياخده يعينها، وهكذا لحد ما يجمع حاجات على بعض ويروح يبيعها كخردة يجيب منها فلوس، يعين الفلوس دي مع مرتبه اللي بياخده من الحاج اللي بيشتغل عنده، وقرش على قرش لحد ما بقى حاجة وعمل حاجة. خلق لنفسه فرصة بره شغله ومرتبه، خلق لنفسه حاجة تجيب دخل. فده غرض الفيديو، أي حد يلاقي إن هو يقدر يعمل حاجة أو يخلق فرصة بإيده يعمل منها دخل زيادة، جميل. المثال الرابع والأخير،
ده مثال مش هو اللي خلق فرصته بإيده، هي الفرصة جات لحد عنده بس هو استغلها صح. أحمد حلمي كشخصية، ماشي. أحمد حلمي جاب مجموع سيء جدا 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 في الثانوية العامة، ما كانش في أي حد قابله لا معهد ولا كلية ولا غيره. بالصدفة لقى في الجريدة مطلوب ناس يدخلوا معهد فنون مسرحية بالمجموع بتاعه، فقدم واتقبل. هو لا في باله تمثيل ولا يعرف يعني ايه تمثيل ولا بيعرف يمثل ولا اي حاجة من دي. هو حتى دخل معهد فنون مسرحية قسم ديكور، حب يتعلم الديكور ويشتغل فيه. اتعلم وخلص وسافر مع باباه السعودية. باباه كان نجار، فكان بيشتغل مع باباه في النجارة. يعني ده واحد جاب مجموع أي كلام في الثانوية العامة، ما كانلوش أمل معين أو طموح معين أو حب إن هو يبقى حاجة معينة، دخل حاجة على قد مجموعه، حب يتعلم إن هو يبقى ديكور، يبقى حاجة. ومع ذلك ما لقاش اللي هو عاوز يشتغل فيه الديكور، اشتغل مع باباه في النجارة. وبعدين راح اشتغل في برنامج أطفال في الديكور، أول شغل ليه حسب شهادته معهد فنون مسرحية قسم ديكور. راح يشتغل في الديكور بتاع برنامج للأطفال، فشافه شريف عرفة المخرج، قال له إن هو يقدر إن هو يبقى مذيع في البرنامج ده، مذيع للأطفال. هل قال معرفش ماليش دعوة مش لاعب؟ لأ، أنا جاي أشتغل في الديكور وبس. لأ، دي فرصة، مسك الفرصة بإيده وأسنانه وبقى مذيع شاطر جدا، ومنها بقى ممثل وهكذا. فبالتالي خلاصة الفيديو أو الهدف من الفيديو، الحياة فرص، يا إما فرص بتيجي لحد عندنا ولازم نستغلها صح ونعمل منها حاجة، يا إما فرص إحنا اللي بنخلقها بإيدينا، بندعبس جوانا وندور جوانا كده ونشوف نقدر نعمل إيه ونقدر نخلق لنفسنا فرصة إيه نجري وراها. ملحوظة، أنا كنت بفكر في حكاية تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، ده ليا أنا يعني كشغل إضافي، بس هو اللي وقفني حاجة واحدة، أنا لازم أتعامل مع أجانب، يعني لازم أفهمهم كويس جدا جدا جدا. أنا بترجم إنجليزي حلو، بس ما أقدرش إن أنا أفهم أجانب بيتكلموا قدامي ما أقدرش الليلة دي، فلازم أقوي نفسي في حاجة زي كده الأول عشان أقدر أتعامل أو أشتغل. فياريت كل واحد يدور جواه ويشوف يقدر يعمل إيه ويعمله، يدور على فرصة تخلق له طاقة نور تخليه يعمل حاجة. ده كان فيديو النهاردة، أشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامة.